صباح الخير، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. العيد خلص خلاص، وان شاء الله نرجع تاني ونعمل اكلات حلوه. انا طبعا مقصره معاكم كتير، بس غصب عني المكان اللي انا كنت فيه ما كانش فيه اي شبكه خالص، فيا دوبك كنت بفتح اتابع حاجه بسيطه، وساعات ما كنتش بفتح خالص يعني. فنزلت الفيديو اللي هو بتاع اللي احنا كنا في مرسى مطروح وكده. في ناس سألتني الاسعار ايه، الاكل ايه، قولي لنا التفاصيل بالظبط. بص، انا مش هقدر اقول لكم التفاصيل بالظبط زي ما انتم ما فاكرين، لان احنا كنا عيله، فطبعا هتفرق من مثلا عيله صغيره تطلع عيله كبيره. مثلا واحده وجوزها، واحده وعيالها كده. فاحنا عشان كنا كذا فرد، فبالتالي اكيد هيبقى الحاجة اكتر. فعايزة اقول لكم، هي شقق بتبتدي من 1000 وانت طالعة. دي الحاجة الكويسة، دي الحاجة الكويسة والنضيفة، واللي هي يعتبر الفرش بتاعها كويس. في طبعا حاجات كتير قوي على البحر. في منطقة العوامي، ومنطقة اسمها ليدو. هما دول احسن منطقتين يعني، اللي هما اللي احنا شفناهم، اللي يعتبر اكتريتهم على البحر. بالنسبة للأكل، الأسعار يعني تقريبا في أسعار سياحية قوي، وفي أسعار عادية زينا يعني. بس في كومنتات بقى اللي هو عايزين تفاصيل أكتر ديت، فأنا مش هعرف أقول تفاصيل كتير، ومش عارفة أقول الأسعار بالظبط زي ما قلت لكم، عشان خاطر إحنا كنا كتير. لكن عايزة أقول لكم إن هي حلوة جدا. فيها إمكانيات حلوة، وتستاهل المشوار. المشوار صعب بس هي حلوة. المشوار واحنا رايحين خد 6 ساعات وربع، 6 ساعات ونص كده، بس وقف 2 استراحة. المشوار واحنا جايين ما كملش 5 ساعات، يعني 4 ساعات ونص كده، بس كان ماشي بطريقة فظيعة يعني. الواحد اصلا كان قلبه في رجليه، كان بيطير. وقف استراحة واحدة وما كملش فيها ربع ساعة. بصوا، انتوا عايزين بقى تطلعوا، اول حاجه تاخدوا اكترية يعني ايه الاحتياجات بتاعتكم، لاني لو انتوا رحتوا عند البحر فهتحتاجوا تاكسي يوديكم شارع اسكندريه او السوق، عشان خاطر تجيبوا طلبات من هناك. فانتوا مثلا تاخدوا الحاجات اللي متوفره عندكم في البيت، واللي انتوا شايفين اللي انتوا هتستخدموها اكتر، عشان خاطر هناك في المنطقه ديت اكتريتها سياحيه، فهتشتري الحاجه بكتير. يعني هتشتري، لو هتشتري مثلا لبن هتشتريه باكتر، لو تشتري مش عارفه ايه باكتر، يعني الحاجات هناك كده. عايزين بقى تروحوا تشتروا حاجات زي بتاعه مصر، يبقى في السوق بقى دوت، تاخديله تاكس رايح وتاكس جاي. احنا ساعات كنا بنعمل كده، يعني ساعات محمد كان بيروح مره، وبابا بيروح مره، تاكس رايح وتاكس جاي. لكن هي منطقه، بس يا كوكي، هي منطقه سياحيه، فيها حاجات غالية بصراحة. الشط في شواطئ ببلاش، وفي شواطئ بفلوس. حمام كليوباترا تخشيه بفلوس. شاطئ عجيبة من غير فلوس، بس هتأجري شمسية وكراسي بفلوس. ده اللي انا اقدر افيدكم يعني، مش عارفة افيدكم اكتر من كده، لاني ما كنتش يعني. بس يا ميكا، ميكا قاعدة وهتقع. ما كنتش متواجدة قوي في الاسعار وهما بيدفعوها يعني. بس اللي انا يعني عايزة تروحي مرسى مطروح، هي قاعدة مش رحمة نفسها، فقلت ايه اجيبها تطلع كده معايا. المهم زي ما قلت لكم، هي منطقة سياحية، فلازم يبقى معاكي مبلغ محترم، عشان خاطر تعرفي تطلعي وتعرفي تاخدي المكان المناسب وتقعدي فيه. ويعني احنا كنا على البحر على طول. بصراحة دي كانت حاجة حلوة جدا، اللي انت تصحي كده على منظر حلو، وتنامي على منظر حلو، وكورنيش قدامك بالظبط. فبجد بجد يعني حاجة تستاهل التعب بتاع المشوار. يعني المشوار كان متعب قوي. بس فانا يعني تاخدي بقى ايه، تاخدي مثلا فوط، تاخدي ملايات، تاخدي طبعا شباشب حمام، تاخدي شباشب شقة، تاخدي هو في المواعين كلها هناك باكملها. يعني بصراحة مواعين، يعني احنا ما كناش يعني اكن مطبخك. يعني انت بقى لو عايزة ما تاخديش مواعين من بيتك، هو هناك
اللي عايز ما ياخدش مواعين بقى، اللي هي مثلا طاسه، صينيه، طبق، معلقه، مش عارفه ايه، براد كده، ما تاخديش. يعني هي متاح فيها المواعين وكده، بس لو في ناس بقى بتقرف ومش عايزه تغسل والكلام دوت خدي. لكن هي بصراحه متاح فيها كل المواعين. بس هتاخدي بقى اللبس بتاعك، لبس البحر، لبس الخروج، لبس البيت. تاخدي طبعا كريمات معاكي. شايفين المنظر عامل ازاي؟ والمنظر ده كده مش باين كمان عشان اضاءة الشباك. خلاص يعني دي اسمها ميكا الصومالية دلوقتي، عايزة تنام. فلازم تاخدي كل دوت معاكي، احسن بكتير. بس يعني مفيش حاجة تاني، ما افتكرش. هي بقى زي ما قلت لكم، المنطقه الحلوه العوامي والليدو، دول احسن منطقتين. وبرضك لما تيجي تروحي شاطئ عجيبه هتضطري ان انت تاخدي حاجه مخصوص. احنا في عربيه كنا متفقين، فاحنا كنا متفقين مع عربيه مخصوص، هي كانت بتيجي تودينا كل المشاوير. قبل ما بننزل بنص ساعه مثلا بنتصل، تعالى يا احمد خدنا. كان بيودينا في اي مكان احنا بنروحه. فاي حد هيطلع مطروح لو عايز رقم الراجل دوت، هو محترم جدا وكويس جدا التعامل معاه. ممكن بابا يتصل بيه يقول له مثلا دول من طرفنا، بصراحه كويس واسعاره كويسه اللي هو يوديكم. يعني حمام كليوباترا هو ودانا، شاطئ عجيبه هو اللي ودانا الموقف واحنا مروحين، عشان طبعا ما كناش نعرفه واحنا راجعين واحنا رايحين مرسى مطروح. هو بصراحه كويس جدا ومحترم جدا يعني. وهناك بقى عايزه اقول لكم قمه الاحترام. انت لو ماشيه ببكيني مش بيبصوا عليكي. يعني احنا لما رحنا شفنا ناس ماشيه، بصوا مش قادره اوصف لكم، قطات وكبات وشريطه وجيب قصيره وبصوا حاجات كتير جدا. يعني حسيت ان انا في شرم او في غردقه او كده. فبصراحه هناك امان قوي، دي احسن حاجه. مفيش حد بيعكس حد، محدش بيضايق حد، محدش بيقول كلمه وحشه لحد كده. بس دول يا رب اكون اقدر افدتكم يعني. ولو في اي سؤال تاني قولهولي وانا هرد عليكم. واشوفكم بقى في حلقة جديدة، وان شاء الله ارجع لكم. بس الواحد بس يهدى شوية عشان الواحد طبعا مشوار ومليكة تعبت. الملح بوظ جسمها وعمل لها حاجات، المية وعملت لها حاجات في بقاش كانت بتنزل معانا المية. فالواحد كده يهدى، وان شاء الله ارجع لكم بوصفات كتير وحاجات كتير. واشوفكم على خير، وكل سنة وانتم طيبين. وان شاء الله العيد الجاي يكون علينا وعليكم احسن بكتير من العيد دوت، والحمد لله. ويلا سلام.